يا مدينة البصرة، عيب عليكم تشيلون علم ايراني بداخل مدينة البصرة، عيب عليكم، انتم ما تستحون يا كلاب ابن الكلاب. اي واحد يشيل علم الفارسي هذا مال الكلاب يشيله بالبصرة، والله ابو شيش وينيش عليها، ينيش امه عليها، لا على والده عليها، لا على ابوك لا ابوكم لا ابو شرفكم لا ابو غيرتكم. عند 8 سنوات نحن عند الضحايا بيد الايرانيين، بيد الارهابيين. هذا ايران زوج مال اسرائيل، عميل مال اسرائيل، يا كلب ابن الكلب ايران. ما حد يشيل يا عراقيين، عيب عليكم. انا كردي، انا ما يقبل يشيل علم فارسي بداخل البصرة. والله عندنا 8 سنوات حرب ويا هذا الكلاب، هذا الزوج مال اسرائيل. اي واحد يشيل علم الفارسي ببصره انيش عليه، والله انيش امه، انيش اخواته واحد واحد. يا كلاب ابن الكلاب، يا ابو القنادر، ابو القنادر العتيقة.